سنة 1907 تم اكتشاف صيغة كيميائية جديدة باسم بيتا كاروتين، وهي عبارة عن صبغة حمراء برتقالية موجودة في العديد من الخضروات والفواكه، بل وكمان موجودة في الأعشاب وبعض أنواع التوابل، مثلا الفلفل الأحمر، الكزبرة، البقدونس، القرع، والخس، والبطاطا الحلوة، والبروكلي، والجزر. ايه يا عم الحكايه؟ انت مش قلت لنا ازاي اخلي طيوري تبيض بسرعه؟ هتقعد بقى تقول لنا بيتا كاروتين ومعرفش ايه والكلام ده. انا داخل اتفرج على الفيديو عشان اعرف ازاي طيوري هتبيض بسرعه. وانا جاي لك في الكلام. انا في الفيديو ده مش بس هقول لك ازاي طيورك تبيض بسرعه، لا ده انا هديك 3 في 1. هخلي طيورك تبيض بسرعه، وهخلي السائل المنوي للذكر عندك في الطيور يزيد، وهخلي العصفوره عنقود البيض بتاعها يزيد، بالتالي عدد البيض هيزيد. يعني 3 في 1. عشان كده عايزك تتابع معايا الفيديو ده. اللي عايزك تعرفه ان البيتا كاروتين بتتحول داخل الجسم لفيتامين أ. يعني الانسان لو كل حاجة بتحتوي على صبغة البيتا كاروتين، بيبتدي الجسم يحول الصبغة ديت او البيتا كاروتين الى فيتامين أ. وزي ما قلنا من شوية ان في حاجات كتير بتحتوي على البيتا كاروتين، وذكرنا منها القرع والجزر والفلفل، وقلنا حاجات كتير بتحتوي على البيتا كاروتين. هل فيتامين أ دوت مفيد للطيور؟ تعال اقول لك اهم فوائد فيتامين أ للطيور. تخيل بقى ان فيتامين أ دوت بيقوي مناعة العصفور جدا، فضلا طبعا ان هو بيقوي النظر للطيور، بيخلي ريش العصفور زاهي، بيقوي الريشة بتاعة العصفور واللون بتاع الريشة. كل ده في كوم، واللي هقوله لك دلوقتي في كوم تاني. فيتامين أ بيزود السائل المنوي عند الذكور في الطيور جدا، بيزود اعداد البيض في عنقود البيض داخل الانثى، فبالتالي عدد البيض اللي الانثى هتبيضه هيكون اكتر. زائد ان هو محفز قوي على التزاوج. وبالنسبه للفروخ هو هيحافظ على نمو عظامهم بصوره سليمه وصحيحه. فبالتالي بما ان كل اللي احنا قلناه دوت بيتلخص في البيتا كاروتين وفي فيتامين أ، عايزين نشوف حاجه نقدر نقدمها لطيورنا بتحتوي على بيتا كاروتين بنسبه عاليه جدا، فبالتالي هيكون بتحتوي على فيتامين أ الاساسي بنسبه عاليه جدا. واول حاجه هتيجي في ذهني اقولها لك هو الجزر. الجزر من الخضروات اللي بتحتوي على نسبه بيتا كاروتين عاليه جدا جدا، فبالتالي بتحتوي على نسبه فيتامين أ عاليه جدا. ولو شفت الجدول دوت اللي هعرضه لك دلوقتي، هتلاقي ان اعلى حاجه في تكوين الجزر هي فيتامين أ. وزي ما ذكرنا من شويه فيتامين أ فوائده ايه للطيور، وعرفنا ان هو مهم جدا جدا في مرحله التزاوج، مهم جدا في مرحله القلش، وكلمه قلش معناها تغيير الريش عند الطيور، ودوت بيكون موسمي. العصفور بيغير الريش بتاعه للتجديد، ومهم ان بيخلي العصفور قادر على التزاوج بصوره صحيحه. ادي العصفور فيتامين أ اللي هو محتاجه عن طريق الجزر. طيب نيجي للمرحله اللي بعد كده، وهي اسهل مرحله ويمكن من اسهل الوجبات اللي نقدر نقدمها للطيور. ازاي اقدم الجزر للطير بتاعي؟ طبعا في اكتر من طريقه لتقديم الجزر. في ناس ممكن تسلقه. عن اي خضار لو اتحط في ميه سخنه، لو ابتدينا نطبخه او نسلقه، لازم يفقد جزء من خواصه، ولذلك احنا بنحب نقدم الخضار زي ما هو. بيفضل طبعا اللي هو يكون مش متضاف عليه اي مواد كيميائيه اثناء الزرع. نجيب الجزره بالمبشره وبنقشر الجزره، نغسلها كويس جدا ونبتدي نبشرها، وبعد ما بتتبشر بتكون جاهزه للتقديم. طبعا الاحظ ان انا ما اجيبش الجزر من التلاجة يكون ساقع واقوم بشره ومقدمه للطيور وهو ساقع. لازم اسيبه شويه في الغرفه ياخد درجه حراره الغرفه، بعد كده اغسله وابشره، وبعد ما اقشره ابشره واقدمه للطير بتاعي. ممكن اقدم الجزر برضو مع الخلطات الطريه. يعني لو انا هقدم وجبه بيض بالبقسماط، ممكن احط عليها جزر مبشور، وفي الحاله ديت كمان بيطيل عمر الوجبه شويه. يعني لو الوجبه في العادي بتسيبها 6 ساعات وبتخاف لحسن الوجبه تفسد وتضر طيورك، لا، لو انت حاطط جزر مبشور هتقعد فتره اطول بساعتين او 3 قبل ما تشيلها، هتطول عمر الوجبه شويه. زائد طبعا اللي انت هتضيف كل الفوائد بتاعه الجزر للبيض بالبقسماط لطيورك، فبيفضل ان انت طبعا تضيفها على الوجبات.
ولو هتقدمه لوحدها مفيش اي مشكله برضو. طبعا مهم جدا ان انت تعرف ان اي نوع خضار او فاكهه هنقدمه لطيورنا بيتقدم مره او مرتين في الاسبوع كحد اقصى، وده علشان اي حاجه بتزيد عن حدها ممكن تقلب لضدها. فطبعا في اقوال بتقول ان البيتا كاروتين لو زادت عن حدها داخل جسم العصفور بيؤدي لاصفرار جلد العصفور وبيكون الريش شاحب. فطبعا لو انت قدمت مره او مرتين ده ما بيضرش خالص، بالعكس بيفيد العصفور، خصوصا ان الجسم بيفرز البيتا كاروتين وبيستخلص منه فيتامين أ اللي هو محتاجه بس، فالاكثار منه هيكون ملوش اي فايده. فمره او مرتين بيكون مهم جدا في وقت القلش، في وقت تحضير العش والتزاوج، في وقت ما يكون في زغاليل او فراخ صغيره بيكون مفيد جدا الجزر. فيكون كده في الحلقه ديت قدمنا الجزر وعرفنا فوائده ايه، عرفنا ايه هو البيتا كاروتين وايه اللي بيحصل لبيتا كاروتين وبيتحول لفيتامين أ، وعرفنا ازاي الطيور بتستفيد من فيتامين أ الاستفاده الكامله. يا ريت ما تبخلش عليا بلايك واشتراك للقناه علشان نكبر وهنكبر بيكم، علما ان الفيديو ده هيكون موجود ضمن قائمه تشغيل كامله داخل القناه عن ازاي نقدر نقدم الخضروات والفواكه والبذور للطيور.